السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ وياكم اخوكم حيدر من داخل ساحة الطيران وتحديدا اهل البابا. طبعا هاي راح نسوي سلسلة جدا كبيرة من المقاطع وراح ينزل لكم مقطع ورا مقطع. اهم شيء لا تنساني باللايك والاشتراك، وهنا راح اخلي لكم رابط الانستا. طبعا هاي كانت عبارة عن جراج يوصلون به منتسبي طيران الجيش الى مطار طيران الجيش في معسكر الرشيد، واطلقوا اسم هاي الساحة على هاي الشاكلة. قمصلة بنطلون يلك 2 ب1000، يعني القطعة 500 دينار. وين اكو ارخص بعد من هذا الشيء؟ 500 2 ب1000. شوف هاي القمصلة على 2000 دينار. طبعا هاي تجي هنا تقلب وتاخذ. اما هاي الحذاء فعلى 5000 دينار. شوف هاي مكرم الصانع الأحذية كلها بالة من 25 لحد 50,000. اي قلت له وكل شيء بيه. قلت له انا، قلت له انا هذول كلهم. اي هذا هو يحاكيك. هذا الو رياضي، بوتينات، رسمي، كل شيء كلاش. ما شاء الله هواي. هاي البسطية من هنا ب3 2 ب5000 دينار. ما شاء الله كلش هواي. شوف هاي من هنا كرم السامع الأحذية على 15,000 كلها بالة. شوف طبعا هي قلت لكم من أرخص البالات اللي موجودة بالعراق، ب1000 ب500، أقوى شيء يوصل عندهم 5000. أما الأحذية فعندهم من 15 وانت صاعد، لأن تعرفون هاي الأحذية ماركات. عنده هنا 2 ب1000، والمعلق ببيش؟ 3 ب5000. المعلق عنده 3 ب5000 دينار. بجامة، بديات، قماصل، كل شو كلاش. هاي بالنسبة للمعلق. زين مكرم السامع والأحذية، والأحذية على 5000 دينار. هسه هنا وصلنا يم ابو سميرة احمد. الله يساعدك حمودي، شلونك قلبي؟ فدوى لعمرك. شلون الاسعار عندك حمودي؟ بنطلون ب3 2 ب5. بنطلون ب3 2 ب5000 دينار. وعنده هنا الشفقة، الشفقة ببيش؟ الشفقة ب 500 دينار 2 ب1000. كله يقول مال امريكان. شوف اما هنا بدا يصيح شفقة مال امريكان. عنده معلق، شوف كلش هواي. هاي هنا ب1500، 4 ب5000 دينار. هاي بالنسبة للشفقات. وهاي البديات المعلقة، هاي البديات المعلقة على 5000 دينار. والشفقات المعلقة، الشفقات المعلقة على 5000 دينار. اما هنا فهم على 5000 دينار المعلقة، وهنا على 1500. هاي هنا البسطية كلها على 1500، وبيش؟ 4 ب5000 دينار. هاي تجي هنا تقلب وتاخذ بلاش. هاي هنا حذاء مال اطفال على 5000 دينار. يقول امهات الكلية لبسن من هنا على 3000 دينار. 2 ب5000. هنا اغراض بالة من 3000 لحد 10000 دينار، كل شيء يطلع بيها. شوف يعني هسه هاي هاي همي كل اغراض بالة. شوف هاي هنا هذا مضخم، مضخم لوجيتك. هاي هنا سماعات، زاوية مال شعر، طابعة، روتي، اشكال والوان الاغراض. شوف اما هنا النسائيات فهاي على 5000 دينار، هاي كله على 5000 دينار. وهاي قسم منها همين معلق، كله على 1500، كله رخيص. هنا فهاي على 15000، هاي على 15000، والبنطرون على 5000 دينار. هنا القماصم هاي كلها وين؟ يم هذا الاخ، ودني على 10000 دينار. مثل ما قلت لكم تجون هنا، هذا المربع اغلبه لهذا بهاء، هذا الولد كل شيء تلقون عنده، أحذية، غراض، بناطير، قماصين بأنواعها، تيشيرتات، برمودات، شورت، كل شيء كلاش. بالنسبة مثل ما قلت لكم للملابس وبالات ساحة الطيران، هاي ما شاء الله كلها أهل بسطيات وكلش هواية منا ومن الأخير، هاي كلها بسطيات وأسعارهم يعني كلش رخاص وأخذ جديد، وقسم بيها حتى الليبل مالتها موجود عليها، من أرخص البالات اللي موجودة بالعراق ومن أرخص البالات اللي ممكن تشوفها. هاي بالة الملابس. تعالوا نشوف بعد مقطع ثاني راح نصور به بالات الدحافيس. تيشيرت ما بالفلوس، 4 5 بالفلوس يا ولد، تيشيرت بالفلوس. ما شاء الله ممتدة هاي كلها أهل بالة، كلها أهل بالة ما شاء الله، منا كل غار. شوف هذا 4 ب1000 دينار، وهذا على 1000 دينار. على 5000 دينار. أي حزام الله يكفيكم الشر ما الظهر على 5000. هذا مسند، كل شو كلاشة تلقون هنا. 5 حزام 5000 بلاش. هاي هنا سكوترات، سكوترات على 15000. أنواع السكوترات، عشاق السكوترات أغلبهم يعرفون على 15000. هاي شوف كلنا على 15000. وترخص من هذا الشيء بعد. بعدين الورديات كلش حلوات، نسائي، رجالي، أطفال، كل القياسات موجودة. أما هنا فعلى 1000، وعلى هذن على 2000. هاي من هنا على 1000 دينار. شوف هذا على 1000. هاي البجامة وبدي طرونهم على 1000 دينار. شوف هاي هنا قمصان. الله يساعدك حبيبي فهد، شلونك قلبي؟ شلون الاسعار مال القمصان؟ 4 3 ب10000 دينار. هاي بالنسبة للقمصان، يقول كله درجة أولى، شيء راقي. هاي هنا الكرم السامع كله أحذية بوتات. هذا أوروبي؟ هذا اوروبي وبيش كله على 35,000. ماركات الا تموت، شغلات تخبل. ما عنده هذا وعنده هذا الرسمي. هذا تاخذه كرام السامع عمر، احسن من الجديد هذا. وهذا سعره 35,000 مثل ما قلت لكم، بس شي مختلف. هذا فعنده هم على الميز وعلى 25,000، هذن على الميز. اما هنا فهاي على 20,000، يعني ذاك ب35 وب20 و25,000. اما هذا الاطفال والولادي 2,000. طبعا كذلك عندهم نسائي. طبعا اغلب البسطيات اغلبهم هم ما يقبلون يصور، ما اعرف ليش، تحفظا. شوف هذا كله شيء يخبل، وبيه قطع ماركات عالمية. شوف اما هنا فهاي مخبوطة نسائي ولادي رجالي. بيش هاي سجاد؟ على 1000 دينار القطعة، القطعة ب1000. شوف سويترات 1000 دينار، 1000 دينار يطلع بيها. لا لا هاي من هنا كذلك. شوف هنا الاخ سجاد سعر ثابت على 1000 دينار. هاي مسوي تنزيلات بهن على 1000، على 1000 دينار. هاي هنا سويترات وقماص. 1000 دينار، 1000 دينار، 1000 دينار.